زي ما عودناكم اننا نجيب الموبايلات الجديدة اول باول. النهاردة معانا ريدمي 13 الجديد من شاومي، اللي شاومي بتتباهى بيه في الفئة الاقتصادية عشان الكاميرا ال 108 ميجا، وبقول لك كده عشان هتلاقيها اول حاجة مكتوبة على العلبة 108 سوبر كلير كاميرا، وتحتها شاحن 33 واط، وده لا يدعو للتباهي عشان المنافسين اعلى من كده، مع بطارية 5030 ملي امبير. ومش عارف ليه ال 30 الزيادة دول، مع المعالج الممتاز في الفئة دي الهيليو جي 91 الترا. العلبة باللون الاحمر المميز زي ما هو واضح، ومن ظهر العلبة مفيش اي كتابة زي السيريال والحاجات دي، لانك هتلاقيها مكتوبة على العلبة من الجنب. وعلى ذكر المواصفات دي، الموبايل اللي معانا نسخة ال 256 جيجا مع 8 جيجا رام باللون الاسود اللي شاومي بتسميه ميد نايت بلاك، وهنشوفه كمان شوية. الموبايل بيجي بضمان مصري عادي جدا، مش دولي زي ما بنشوف في اغلب الموبايلات، وده هنعرفه من كلمة صنع في مصر اللي على العلبة. وطبعا هسيب لك على الشاشة سعر الموبايل بالتاريخ. يلا بينا نبدأ الفيديو. السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد، ونفتح العلبة بالسحب لفوق ونقول بسم الله. ومش هتلاقي تحت الغطا ده اي حاجة. اول حاجة هتقابلنا هي العلبة الصغيرة اللي مكتوب عليها شعار ريدمي، ومن الناحية التانية ريدمي باي شاومي. واول ما نفتحها هنلاقي اول حاجة دبوس الشريحة. بعد كده معانا الورق الخاص بالارشادات والتعليمات اللي محدش فينا بيقراه، كمان شهادة الضمان لو انت في مصر. معانا بعد كده جراب السيليكون الشفاف اللي بيجي بخامات محترمة وعملية ومتعودين عليها، وكويس كمان اننا لسه بنلاقيه في العلبة. نيجي بقى النجم الفيديو وهو الموبايل، نطلعه من الاستيكر اللي عليه المواصفات بتاعه الموبايل. وها هو الموبايل بالشكل اللي شبه الريدمي 12 السابق، ولكن هنا الخامات اتحسنت عن الاول. قول لي في التعليقات التصميم ده عجبك ولا لا. نشيل الموبايل على جنب ونرجع للعلبة. معانا بعد كده راس الشاحن السريعة ال 33 واط اللي بتيجي بشكل كل الموبايلات اللي في الفئة المتوسطة، بخامات قوية واعتمادية وحجم كبير، مع اختلاف بسيط هو لون مدخل السلك بتاع الشحن اللي بيجي باللون البرتقالي عشان يديك ايحاء بان راس الشاحن دي سريعة قوي وقوية زي ما كنا بنشوف زمان في الموبايلات العالية. معانا بعد كده اخر حاجة في العلبة سلك الشحن التايب سي اللي بيجي بنفس الطريقة وبنفس اللون عشان يكمل نفس الفكرة عن الشاحن انه سريع. ولكن بقول لك في موبايلات في الفئة السعرية دي شواحنها 45 واط مش 33 زي اللي معانا. بعد كده مش هنلاقي حاجه في العلبه. ممكن حد يفكر ان في حاجه هنا او تحتها، لكن انا بقول لك لا، مفيش اي حاجه تاني في العلبه. وادخل على القناه هتلاقي المراجعه الكامله الخاصه بالموبايل، وكمان مقارنته بموبايلات فئته ان شاء الله. ولو عجبك الفيديو ده اعمل لايك، ولو انت جديد معانا اشترك في القناه، خلينا نوصل 50,000 مشترك، وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. وفي نهايه الفيديو بقول لكم شكرا على المشاهده، وشكرا 45,000 مشترك. مع السلامه.